السلام عليكم الزينات، كي راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع بخير ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في اتم الصحه والعافيه يا رب. هنا كيما راكم تشوفوا راني نوجد في صوالح اللي يديوهم معنا للبحر. بغيت نصور معاكم. هذا العام ما خرجناش للبحر. كما تعرفوا كان كاين المرض كان كاين وراه عاده كاين. البحر كانوا مبلعينه وانا ما كنتش ناويه نروح على خاطر صاي كما تعرفوا الحال برد، ما راهاش كاينه هذيك السخانه اللي واحد يروح يبحر فيها. بصح بلاتي داك خاطرهم ما خرجوا في هذه العطله حتى الموضع، بقاو على باهم بابا دينا. قلت له معليش ديهم، يا لو كان يبحروا غير خطره يقلعوا داك خاطرهم خير موالو. راه الدخول المدرسي قرب وهما ما خرجوا حتى البلاصه. هنايا كنت نوجد كما راكم تشوفوا في السلابت، وكي يكون باير البحر ديما ندي هكا لبسات زياده ناشفين ما تحسش كاع واسم يصرا في الطريق. والصوارح اللي يعوموا بيهم نخليهم لهم غير من الفوق في الساكه باش الصباح كي ينوضوا يجبروهم واجدين. هنايا تاني درت كما راكم تشوفوا السرابت، درت شويه قش وصوارح اللي يعوموا بيهم هكا وجدتهم غير من الفوق الصباح غير ينوضوا يحلوا الساكه ويلبسوا صوالحهم. والبطاطا تاعي تاني اللي نديها معايا كنت قطعتها في الليل كيما هنا دوك راني نصور معكم في الليل. قطعتها في الليل وجدتها في الباسينه، راكم عارفين في الصباح واحد ينوض دايخ. هنايا نصبح بكري كان عاده النهار ما طلعش، بديت نطيب الفطور تاعي. درت البطاطا في مقله، في مقله اخرى درت الزيت باش نقلي الفلفل. هاد الخرجاجات ناعله غطله الصوالح اللي كانوا عندي في الدار طيبتهم. مهم واحد يدي معاه، ماشي شرط حاجه تكون شابه، مهم ياكل. راكم عارفين البحر يجوع. هذا تاني صدر تاع الدجاج قطعته في الليل ودرت له الحليب لاموطه فلفله كحله وشويه ملح. وكنت تاني في الليل كنت سلقت الرز، كان عندي الرز سلقته باش نديره سلطه، حتى هو سلقته وجدته باش في الصباح هكا غير حرشت عليه ودرت له الطون درت له المايونيز ودرت له في الباطا. هاد هما السلات اللي نديهم معايا. هاد السله راه فيها لي جوي تاع بنتي، دوك ندير لها كلشي في البيدو وترفد البيدو تاعها في يديها خاطر السله نحتاجها. وهاد الكبيره كما راكم تشوفوا ترفد لي كلشي كاع الصوالح اللي طيبتهم ندخلهم هنا في هاد السله الكبيره. هنايا الفلفل قليته كما راكم تشوفوا غير طويل ودير له الملح. والقهوه اللي ما نقدوش نستغناو عليها، طيبت غلايه تاع القهوه عمرتها في الترموس ثاني باش نديوها معانا. ساعه ما نكذبش عليكم النهار اللي مشينا فيه بعدا كانت 31 اوت، كان البرد بزاف وصبت علينا النو. حتى الوقت اللي كنا ماشيين نفطروا فيه كنت باغيه نصور لكم ولكن والله ما قديت نصور. دوك من بعد شوفوا الحال كيش ولا صالي باراسول بلعوهم. هنايا كنت نقليت هاد الصدر تاع الدجاج تا هو صاي. هنايا كملت الصباح درت البطاطا في الباطا الفلفل داك الصدر تاع الدجاج والرز. هذا هو اللي الصوالح اللي وجدتهم دوك نديرهم في السله. ديت معايا تاني الفراشط مغرف صغيره باش نحركوا القهوه. هذا الملح ثاني في هذه العلبه الصغيره درت السكر خاطر ما بغيتش ندير السكر داخل في القهوه. كل واحد وكيفاش يبغيها، كاين اللي يبغيها حلوه كاين اللي يبغيها صامته. هادوك الكيسان تاني تاع بلاستيك. ودائما ندي معايا ساشيات هكا باش حاشاكم واحد يلمس الزبل تاعه كي يجي نايض ما يخليش بلاصته موسخه. درت هذيك الترموس تاع القهوه، شوفوا الترموس كاع تدخل ويبقى البلاصه. هاد السله كبيره ما شاء الله. حيت هذيك الماكله اللي وجدت هنا هاد العلبه مبغاتش تدخل لي رديتها هكا بالجنب. واحد غير يعرف كيفاش ينظم يسلك روحه. هادوك المعالق حيتهم هنا في هاد الورق المصاص حتى هو يحتاجوه يمسحوه به ولا ما ديتش كميه كبيره غير حاجه صغيره كتبقيت لي. السكر والملح ثاني يبغيو يزيدوا في الفلفل ولا في البطاطا خاطر انا ما كنتش مكثره الملح كي طيبت. ان شاء الله اللي مازال ما مشاوش يروحوا اللي وليداتهم راهم عاده ما خرجوش حتى هما يديوهم.
يا لو كان غير خطره. مهم الدراري الصغار مساكن يشوفوا كي ما يخرجوش، حتى هما خاطرهم يضيق كيما حنا خاطرنا يضيق حتى هما خاطرهم يضيق. هنا كي كملت عمرت كاع صوالح اللي طيبتهم. هذا كوفريت شاريته هكا بناتي كي يبغيو، ما يشقاش نشري من تما هكا اللي تبغي تجبد وتاكل. وهاد السله الزوجه كانوا باقيين فيها غير لي بوي، دوك نقلعهم، دوك ندير فيها غير الساشيات اللي نديهم معايا. وفي الطريق الزوج تاعي كيشري الخبز وان شاء الله الا شرا الدجاج نديرو هكا يجبرها خاويه باش غير يحل لامان. هنايا هذه هي طريق البحر، اللي يعرف طريق البحر تاع تلمسة راه يعرف طريق الجديد. كي وصلنا كيما قلت لكم الحال كان جاري بزاف البحر كان كامي، بصح كان الريح والبرد. والوقت اللي كنا ماشيين نفطروا صبت علينا النوع، عليها ما قديتش نصور معاكم هذاك الوقت لا غالب. المهم واحد هكا خرج بدل بالعكس داك خاطره وصاي. البحر كان شفاف بصح البرد كان. قلت لكم المومو عند الفطور صبت علينا النو. هادو بناتي ثلاثه صورتهم كانوا بوحدهم، صورتهم بوحدهم. المهم فوتنا نهار شباب، ونلقاكم في فيديو اخر ومع السلامه حبيباتي.